سلام، مرحبا بكم في قناتي مانيسا سافور. ان شاء الله تكونوا لاباس وانتم تتبعوا في الفيديو تاعي. كما تشوفوا راح ندير معاكم الفول، راح نديره بطريقه سهله خلاص، بصح تشوفوا البنه اللي فيه ما تقدروش تعرفوها غير كي تجربوه. الوقت هذا مش وقت تاع الفول، يعني بدا يخرج الفول، يعني بدات النوعيه تاعو تولي مش مليحه، القشره تاعو خشينه وصفرة، ويعني كي يطيب هكاك ما يجيش مليح. وليت انا واش درت، قشرته حتى تحصلت عليه كيما هكا، ولي لي اللون تاعو يشهي ويذوب، يعني يطيب يولي ذايب زبده. حبيت نديرو في الطاجين، حطيت الطاجين هنا سخنته شويه وحطيت عليه شويه زيت وشويه سمن. هنا السمن راح يعطيه بنه هايله. نخليه يتقلى هنا مليح على نار قليله، ونجي هنا باش نحضر التوابل تاعي. في المهريس نحط سنات ثوم، كيما تشوفوا نكثر شويه الثوم، واحد 5 سنات هكاكا، ونزيد معاهم شويه ملح باش يتهرسوا لي، ونصب عليهم التوابل اللي هي فلفل احمر، الحوايج الاساسيه فلفل احمر حار وحلو، وتابل وكرويه، التابل اللي هو قزبر وكرويه مخلطين، وشويه كركم وشويه فلفل اكحل، ما نكثرش. نهرس التوابل تاعي كلها مع بعضها حتى نطحنها مليح، ومن بعد نجيب نص كعبه قارص، ونصبها على هذاك الخليط اللي عملته تاع التوابل والثوم، ونخلط هكا شويه. واللي يحب الحار يزيد معاهم هاك القرين تاع الفلفل هذاك الحار الشايح. فتفتو هكا صغير، ونزيد نعاود نهرسو شويه مع التوابل. اللي عنده الهريسه اللي مخدومه في الدار تاع الفلفل الاحمر هذيك يديرها تجي هايله. بعد ما تقلت شويه وتشربت شويه هذيك السمن والزيت، نجي هنا نحط عليه التوابل اللي كنت هرستهم. نخلط التوابل هذيك مع الفول ونخليهم يتقلوا شويه مع بعضهم. نجيب هنا 2 كعبات طماطم نربيهم، الاحسن نربيهم باش يبقوا محافظين على اللون الاحمر، خاطر كي نديرهم في الروبو راح يبيضوا شويه. هنا نزيدهم شويه ماء، واحد الكاس هكاكا ولا نص كاس، المهم حسب كميه الفول اللي عندك، ونزيد معاهم شويه طماطم كونسيرف، ونحلها هكا مليح مع بعضها. وهنا اللي عنده الدبشه راح تجي الدبشه اللي هي القزبر، راهي عنده الدبشه يديرها راح تجي هايله، يعني من المكونات الاساسيه. كما انا ما عنديش درت الدبشه مكونجيلي. نخلط كل شيء هكا مع بعضاه ونحركه مليح، ومن بعد نغطي عليها ونخليها تطيب على نار قليله قليله، يعني نقص النار خلاص عليها. وكما تشوفوا هنا بعد ما طابت وتجمرت، هنا جات طايب زبدة كما تعرفوا، نحيت له القشرة هذيك، طاب ثم طاب. جربوا هنا الطريقة هذه وراح تشوفوا البنة كيفاش تكون. اللي وصل هنا لاخر الفيديو ما ينساش الجيم والكومنتير، واعطوني رايكم في الوصفة في لي كومنتير، والفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.